سطح العقار، الجراج الخاص بسكان العقار، حديقة العقار. هل ده ملك مالك العقار ولا ملك ملاك الوحدات السكنية في العقار؟ بص يا صديقي، انت لما بتيجي تكتب عقد البيع او عقد الشراء الشقة اللي انت اشتريتها، بتكتب ان ليك حصة في الارض المقام عليها العقار، وبتكتب ان ليك حصة في الاجزاء المشتركة الخاصة بالعقار. بتكون حصة على الشيوع، انت بتكتبها في العقد كده ان ليك حصة على الشيوع في الاجزاء المشتركة في العقار. تمام كده؟ ده الطبيعي والمنطقي واللي موجود في اغلب العقود. قوم بص على العقد اللي انت شاري بيه شقتك كده وتأكد كده. بس يا سيدي، فكل ما هو اجزاء مشتركة انت ليك حصة فيه، سواء بقى كانت حديقة العقار، سطح العقار، الجراج الخاص بسكان العقار، المنور بتاع العقار، وهكذا. انا مش عايز اتكلم بقى على السلالم والاسانسير، انت فهمت. كل ده ملك ملاك الوحدات السكنيه في العقار، ملاك الشقق، مش ملك اللي بنى العقار وباع وحداته السكنيه ومشي خلاص وما بقاش ليه علاقه ولا شأن بالعقار. الا، وخلي بالك من الا لو في نص في العقد بينص صراحه ان في حاجه من دول بيحتفظ بيها البائع لنفسه. في الوقت ده العقد شريعه المتعاقدين، والعقد ينفذ ويمشي، وهيكون لمالك العقار الحق في الوقت ده انه يتملك الشيء اللي استثناه لنفسه. يعني لو كتب في العقد ان انت مالكش حق في السطح، يبقى انت مالكش حق في السطح، انت اللي اتنازلت عن حق. ما كتبش، خلاص الطبيعي ان الحاجات دي اجزاء مشتركه، والطبيعي ان من ضمن العقد والحاجات اللي انت اشتريتها الحاجات دي.